عندك نحط يما. Plante, plante très bien. شوفي روحي نهضر معاك، ارواحي ارواحي ولا غير تجي، ما تخافيش يا روحي. نروح نبدل حوايجي ونجي. ولا غير تجي. انا حلفت قبلك، انا كبيره عليك، ما تقادري ما والو. هذه اصلا من الضحكه. هاي. هذوك ستة. خلاص انا وبنتي وليد الاخر لهنا باش تعيطوا لي روحي دينا روحي كدا، ومن بعد نصيب روحي نطيب الفطور. سمعوا لي سمعوا لي. ما مليح لي ما كان، اسمعي، ما مليح لي ما كان. يا ربي رحمة الصحة. ها فهمتوا علاش ما نحبش ها على جال هاد اللقطة كي خلوني حاصلة في كلش وتقول نخرج نشرو الحليب، نروحو نشرو قلب اللوز، يجيبوا بيا المغرب. المهم دا بوراك تشوف هذاك اللي درت ما كنديره لكم، درت لكم عندي في هذا الشوط. نروح نجبد لكم الريله وشاهد. نصيحة من عندي يا أخوية، بالك تسيو la recette. On sait jamais تشهيتو خاطر ما يشهيش كاع. J'adore. نموت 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 ولا نموت. شوفي التقلية كيفاش دايرة والزين والحطة، يا درا يا درا. ايوي ها؟ لا حنا نتعايقوا نتباوسوا نتضاربوا نتشانجفوا نتعايطوا normal.